بس عيب عيب يا ابني محترم. نبيت محترم. ايه ده انت تضرب انا بقول انت بس والله العظيم هيطردونا يا حبيبي بس صلي على النبي، المجد اسم الله يا عم. اهدى اهدى يا معلم جاتا. معلم. الف سلام عليك. بس مفيش كده هتعمل ايه؟ احنا هنجيب لك اكبر كرسي يا باشا. هو ده ايه ده يا جاتا؟ انت جاتا تمام. لا ما هو مش لازم يفرض عنده كورونا عادي. واي يا يا جدع جاتا. نسيبه يعني. منور يا زميلي. حاجه بسيطه كده. كنتش تعرف تمسك. بقى كده. ايه ده؟ لقيتهم بيوزعوا رحمه ونور، فقلت انا مش هتخسر يعني. معلش يا والله جاتا. بدل ما اخش بايدي فاضي كلهم احسن ما كان جه ايده فاضيه. دي حقيقة فاهم جيتك. حبيبي انت منور الدنيا. بص دي بقى ده برتقال فيتامين سي. هتشربنا؟ ايوه والله. ايوه. والله عيب عليك. لا اصبر بقى اخد حته. اصبر يا جاتا. الشيف. اصبر يا جاتا. جاتا اصبر دي. خد يا رب. خد يا رب. مسؤول الله يرحمك يعني بعتها، بس هات. مش اللي بعتها. هو ايه اللي الله يرحمه؟ هنقشرها الجاتا مش هن. لا كل عندي. ما هو خلاص كده خد حته من الرحمه ونور، يبقى كده راجل دعوته استجاب. والله كنت اخر كنت معاك. شفت بقى عشان تعرف ايه اللي هو غايبه بقى. ده جايب لك حاجتين، لكن ده جايب لك اربع حاجات والله. في واحده حاجه تاني هنا. خد. ادي ناشفه. خد يا بابا. غذي نفسك يا جاتا. يا امين. ده طعمها حلو. خد دي. ما هي الرحمه والنور كده. ده بقى احلى. ده عينه كده كده. والله. انا هاخد انت دي، انا هاخد دي. ناخد دي. خلاص انت معاك كتير. انت صاحب البيت بقى. هو انت ايه هتيجي تاكل شوفوا بقى الحاجه الجايه. اشرب لي بقى. اه اشرب لنا بطاطا. سكينه. ده هو انت جايب الجوافه دي منين؟ كنت قطعتها بقى 4 طعمها دقايق حلو. كانت تبقى احلى. دي ما تتاكلش خالص. الرحمه ونور كان طعمها تحفه. مش منها ليه؟ ما انا قلت لك خد، انت قلت لي لا. ما هو انت قعدت تاكل من الاثنين لغايه ما خلصتهم ما لحقتش حاجه. الحمد لله انا والشيخه في مش انا اللي جايبها. يعني انت اللي جايبها تاكلها، ما انا اللي تعبان. الف سلام عليك. خد. عشان بابا ما يقولش انت بتعورني. طب اصبر بقى سيب السكينه. اصبر. ايه يا جاتا في ايه؟ ده انت في ايدك 2 عصير و طعمهم حلو يا بني. صح حاسس عشان انا تعبان. حطها مش شقلوب. ايه ده الصح نفعت. عيب عليك. كده بقى اللي احنا لما ميسيو مدام. يملى البتاع كلها. انا حسيت صحيح. ميسيو مدام. ايه ده؟ لا الشيف بوراك يا اخواتي. دي صغيره. طب انت ايه انت هتاكلها؟ لا انت لا لسه شاري لا عصير. يجيب في اي حاجه ده. انت شربت ولا لا؟ كل منه كل منه. يعني انت. خد يعني. طب ده اللي ياكل نص وانت اهو نص. ما هو ده تعبان، ده ياكل نص احنا وانت احنا ربع. جايبين له كتير. تعبان ايه يا ابو؟ خد يا رامي. شو كمل. طعمها احلى. خد دي. لا كمل مش عايز. لا لا ده مميز. لا يا عم امسك. عشان انت كمان. رشالك انت. يابا قشر لي. خدها منك جوه. احلى بس عليك. انت منقي له واحده صغيره ليه؟ يا عم هي يعني انت شايف الكبار مالين الدنيا وانا بلاقي الصغير. انا هعمل لك تعبان بقى. مش كعب. ما تقوليش مش هعرف. ده انا هحاول. انا حاسس ان بموت. جاءوا ينقذوني. ليه عايزين تحط انا هقشر دي وانقذه. تعرف تطلع تعبان زي كده. يا ابني الحق كل معاهم هيبقى اسمكم كلتوها مع بعض. يا عم قول انت باين عليك انت اللي ايه ده؟ انا عامل لك تعبان بس هو هيلسعك. قصدي لا. بس اقول لك ايه؟
ده الشيف براك بقى. انت كنت الكوبي. شيف ايه؟ براك. شيف فراك؟ براك فراك مين؟ خلاص انت شيف فراك؟ لا سلوك. جناحات. انتوا بتعملوا فيا ليه كده؟ عارف ليه معايا؟ ايه ده تعبان؟ اوعى يا عم. جت واحد بس هو اللي يلبسه. ما انت قاعد يا الف سلام عليك يا فادي. مفيش عندكم اكل؟ ايه؟ ده مثلا بص. هو انتوا خلصتوا الفاكهه وهتخشوا ابوه على ابوه الاكل؟ بيقول لك لا. ابوه اساسا بص هو مش طريق. بص استلام عامل ازاي. ايوه ده ربنا ربنا اللي اللي تاكل. انتوا ايه والله انتوا عامل زبالة. احنا اللي جايبين. مش عارف ايه ده؟ شبه بتوع انتوا جايين دي العينات. يعني لو عجبتنا هتجيبوا الجوافه الاصليه؟ ايوه دي الكوبي. شفت اللحمه والنور؟ كبيره. ايوه عشان طالعه من هنا. الناس طالعه عندها من هنا. انت ما اكلتش. انت هتاخد الاربعه؟ انا قطعت الاربعه وعملت لكم كده يا جدعان. انا برضه انا شفتك انتوا قطعت انتوا- وقسمت انتوا وكلت جايبين وماسك الجعبان الباقي في ايدك. ايه يابا؟ ده انا اتعب واديك التعبان. ما انا قلت المره اللي فاتت. وانا تعبان. يعني انت جايب الرحمه والنور لا عدي. وكلت الفاكهه اللي جايه من الراجل وكلت الرحمه والنور اللي انت جاي بيها. بالله انا مش شايفها. احنا ما بنقولش لحد لا. بس مش كده. طب بتخطفها مني ليه يابا؟ دوش تاني. خلاص. ايه ده؟ ايه ده؟ ايوه ايه يا عم. خلاص يابا انت جايب حجر؟ كفايه بقى ما بتهزرش. دي عندها 5 سنين. ده كبيرة. ايه ده؟ انا بحبه. بص دي خلي بالك يا جدعان ده ما اتغسلش. ايه انا كده هيجيلي كورونا مش هتعالجوني. انتوا جايين تعالجوني وفيتامين سي ومش عارف ايه. ما احنا انت يلا تاكل فيتامين الفراخ. سي ومدينهولك بالميكروبات بتاعتك. اوه استغفر هنا نسكت قليلا. ايه ده؟ ايه ده؟ خد دي. لا والله. انا كنت بغسلها بس. والله طعمها تحفه. سندمية. دي فاضية. انتوا بدل ما تجيبوا لي فرخه مشويه متاخدين. لا ما احنا انت عمرك شفت طلعت واحد انفلونزا. روح هي بتاع ده. احنا كنا بنعمل ايه؟ احنا دلوقتي جايين. طب انا اسمها خايف من دي ايه؟ ها؟ طب اسمها ايه؟ جايين نزور مريض. نجيب له فراخ مشويه، نجيب له فاكهه، لا اما عصير، لا ايه يا عم اما حامل ايه؟ الفرخه دي للحامل لا. واجيبها له مسلوقه. اللي بتولي. لا وليه اللي بتولد؟ دلوقتي الفراخ للعيان. التعبانين اللي هم اصلا ما بيشوفوا غير. طب مين قال لك اللي انا بشوفها ده؟ انا معدي من العالم ده ما بلاقيش عنده فراخ. الفراخ انا بشوفها ما بشوفها. انتوا جايين تعلموا التقشير؟ بص مش هيعرف كل واحد يجرب في ايه واحده. ده؟ خلاص. ايه الحركه الزباله دي؟ ليه؟ لما كان بيقشرها. كان بيشرحوا. انت صح ليه؟ استنى انا تعبان. لا انا اصبر. تعبان. خلاص كده ما نحرش. انا بقى اشهر واحده. فرم. ولا اقول لك بعد ما العيال دي تمشي. لا ده مش حاجة. عايز تاني خلاص. مفيش. يلا خلاص احنا خلصنا. لا خلاص ده مش دي مسخ خالص. ماشي قوي. ما انا عشان كده وزعتها. على جنبك يا جاتا. على جنب يا جاتا. على جنبك يا جاتا. ايه يا ام فاروق. ده غلطه. على جنبك يا جاتا. انت فكرتني بام فاروق والله. بس لا لا يا انا غريب. انا غريب.
لا يا خالد، عشان نعرفها بالظبط قد ايه. انا بستنجد ليك انت. طب ما تبقاش انت وهم عليا. على جنبك يا جد. انا والله خايف عليك، انا عايز اعرف بس بالظبط الحراره. على جنبك يا جد. يا لهوي انت يا جدعان حرام عليك. على جنبك. اهو. مش هعرف اطلع يا جد. اعمل لي خاتم، انا والشيف. اعمل لي خاتم. بس عيب عيب يا ابن محترم، نبيت محترم. ايه ده انت تضرب انا ولا ايه؟ انت بس والله العظيم هيطردونا. يا حبيبي بس صلي على النبي، المجد اسم الله يا عم، اهدى اهدى. هو دلوقتي انا بس. طيب يلا يلا على بيتكم انت هو، يلا يا سيع. ايه ده يلا يا سيع. شوف يلا يا جدع. يلا يا شكرا يا جدع. يلا يا جدع. انت فقست يا عمو.